أهلا بيكم مع قناة مع القلاية الهوائية. النهاردة هنتكلم عن أحدث موديلات القلاية الهوائية فيليبس اكس ال، الموديل اللي نازل بنافذة شفافة من تحت. هنتكلم عن السعة والحجم والواط أو السرعة وسهولة التنظيف والبرامج والمميزات والعيوب، وهنشوف شكلها من جوه ومن بره. تعالوا نتكلم عنها بنوع من التفصيل. الموديل اللي هنتكلم عنه رقمه NA230 وموديل NA231. الموديلات دي من السلسلة 2000، وفي زيهم موديل نازل مانيوال بدون نافذة شفافة من تحت ونفس الحجم والسعة والواط. الموديلات دي فيها ميزة أول مرة تطرح في إصدارات قلاية فيليبس، زي ميزة نظام الشبكة المنفصلة. والقلاية الوظيفة الأساسية ليها هي القلي بمعلقة زيت واحدة، يعني تقدري تقلي فيها بأقل كمية زيت ممكنة، وكمان تشوي وتخبزي وتحمصي فيهم وتعملي كب كيك أو كيك لو انت عايزة ده. وكمان ممكن تحتفظي بالطعام ساخن لأطول وقت ممكن، ونتيجة الأكل فيها بتكون أقرب للمقلي. تعالوا بقى نتكلم عن المواصفات الأساسية. أولا السعة أو الحجم. الحجم ليها XL، يعني متوسط مش كبير ومش صغير. تأتي بسعة 1200 جرام من الطعام الصلب، يعني الشبكة تشيل 1200 جرام من البطاطس الفريش أو فرخة كاملة كيلو 200 جرام، وحوالي 8 قطع من أفخاد الدجاج. والسعة باللتر 6.2 لتر، ودي سعة الحلة باللتر. وحجم القلاية يناسب 4 أو 5 أفراد. ثانيا الواط أو السرعة. الواط ليها 1700 واط، والواط ده مناسب للحجم جدا، يعني هتكون سريعة معاكي في سرعة تحضير الطعام، مش بطيئة خالص، وكمان مش هتستهلك كهرباء كتير. والموديل ده من مميزاته انه موفر للكهرباء. اهم المميزات اللي بتميز الموديل ده عن الموديلات الاكس ال اللي نزلت قبل كده، اول واهم ميزة هي ميزة نظام الشبكة المطور او الشبكة المنفصلة، ودي ليها مميزات كتير قوي زي سهولة الفك والتنظيف والاستخدام، وانها اسهل في التنظيف، وكمان اوسع لانها بتستغل كل مساحة الحلة، وتوزيع وتحمير الطعام فيها متساوي. شبكتها تيفال، يعني لازم تعمليها معاملة التيفال، وبها مادة مناعة للالتصاق لمنع التصاق الطعام بها، يعني لازم برضو تنظفيها بسفنجة ناعمة ومية وصابون عشان طبقة التيفال اللي عليها ما تتعفش. والشبكة أكبر وأسهل في التنظيف من الموديلات الإكس إل اللي نزلت قبل كده. وبالنسبة لمقاسات الشبكة الداخلية، طول وعرض وارتفاع 24.5 سنتي في 24 سنتي في 9 سنتي. ويمكن غسل الشبكة والحلة في غسالة الصحون بأمان مع مراعاة اختيار البرنامج المناسب للتيفال. الشبكة ليها تيفال عالي الجودة مربعة الشكل، مما يسهل رص الطعام عليها عشان تشيل كمية أكبر. والشبكة بها قطع سيليكون من الجوانب، وجودها مهم جدا لأنها بتمنع احتكاك الشبكة دي بالحلة أثناء دخولها أو خروجها، وكمان بترفع الشبكة لفوق عشان الدهون تتصفى تحت الشبكة. تاني أهم ميزة في الموديل ده هو النافذة الشفافة، ودي ميزتها انك بتقدري تتابعي الطعام من خلال النافذة دي بدون ما تفتحي الدرج وتقفليه كل شوية، وكمان بها إضاءة داخلية لتسهيل الرؤية من خلال النافذة. تالت أهم ميزة هي ميزة التسخين الفوري، يعني القلاية بتسخن بسرعة أول ما بتشغليها، وكمان ما بتحتاجيش تسخني القلاية فاضية قبل وضع الطعام بها. رابع أهم ميزة هي ميزة حفظ السخونة، والميزة دي عبارة عن برنامج بيشغل القلاية ويفصلها كل شوية، وبتفعليه بعد انتهاء البرنامج الأساسي أو بعد التسوية. وظيفتها انها بتحافظ على الطعام ساخن لمدة 30 دقيقة، وتقدري تعدلي في الوقت لهذه الميزة من دقيقة الى 30 دقيقة، بس ما تقدريش تعدلي في درجة الحرارة. من مميزات القلاية انها ديجيتال او تاتش، والتحكم فيها عن طريق زراير باللمس. بتقدري تبدلي ما بين البرامج عن طريق التاتش، ولو حابة تزودي او تقللي في الوقت والحرارة برضو عن طريق اللمس. وبها زر للبدء وايقاف التشغيل، وبها شاشة رقمية بتعرض درجة الحرارة والوقت على الشاشة، وكمان بتعرض البرامج على نفس الشاشة. وبها 8 برامج طبخ معدة مسبقا، منها برنامج البطاطس المقلية المجمدة، برنامج البطاطس الطازة، برنامج أفخاد الدجاج، برنامج اللحوم، برنامج السمك، برنامج الخضار والفاكهة، وبرنامج الكب كيك والحلوى، برنامج الفطور زي البيض والعيش والتوست. وبها ميزة إيقاف التشغيل التلقائي، لما الوقت بيخلص بتفصل لوحدها وتديكي جرس تنبيه إن الوقت خلص. وبها ميزة الإيقاف المؤقت، يعني لما بتشد الدرج القلاية بتفصل تلقائي، ولما بترجع الدرج مكانه القلاية بتكمل شغل تاني. تقنية الرابط اير، ودي ميزة مهمة جدا في قلاية فيليبس، وهذه التقنية بتصميم على شكل نجم البحر لتدوير الهواء الساخن داخل القلاية، بهدف الحصول على طعام شاي مقرمش وكريسبي من الخارج وطري وجوسي من الداخل، وباستخدام كمية قليلة جدا من الزيت، وبيكون أقرب للمقلي.
ميزة فصل وإزالة الدهون بنسبة تصل إلى 90%، وتعمل على تجميع الدهون أسفل الشبكة مما يسهل تنظيفها. والشبكة بها فتحات صغيرة الحجم لتصفية وتجميع الدهون أسفل الشبكة. والقلاية سريعة، يعني هتوفر لك في الوقت جدا بنسبة تصل إلى 50%، وموفرة للطاقة أو الكهرباء بنسبة تصل إلى 70% لو قارناها باستهلاك الفرن الكهربائي، وموفرة للمجهود والوقت. وهتوفر لك في الزيت كمان مقارنة بطاسة الزيت الغزير أو قلاية الزيت الكهربائية. والجسم الخارجي للقلاية بيفضل بارد مهما تعلي في درجات الحرارة، ما عدا الظهر من القلاية لأنه بيه فتحات التهوية اللي بيخرج منها هواء ساخن. تقدري تعدلي في الوقت من دقيقة إلى 60 دقيقة، وتقدري تعدلي في الحرارة من 200 إلى 60 درجة. صوت القلاية هادي جدا أثناء التشغيل، وتدعم تطبيق الوصفات اللي اسمه هوم اي دي، وتقدري تنزليه من اب ستور أو بلاي ستور، وعليه وصفات كتير جدا عن الموديل ده. وكمان تقدري تنزليه من اللينك المباشر اللي موجود في كتالوج القلاية أو على الكرتونة من بره. والقلاية معها كتالوج أو دليل المستخدم مدعم باللغة العربية. تعالوا نتكلم عن الفرق ما بين الموديل NA230 والموديل NA231. الاتنين نفس القلاية بالظبط بنفس التصميم، مفيش فرق بينهم، زي بعض بالظبط في كل حاجة، نفس المواصفات والبرامج والواط والسعة، ونفس الشبكة كمان، ونفس الحلة. والاتنين فيهم نافذة شفافة من تحت. الفرق ان موديل NA230 المقبض ليه لونه اسود، متاح منه نسخة بتردد 60 هرتز بفيشة ثلاثي وعليه QR كود، وقلنا قبل كده ان QR كود خاص بدول الخليج. ونفس الموديل متاح منه نسخة 50 هرتز بفيشة ثنائي ومعليهوش QR كود. اما موديل NA231 المقبض له لونه فضي، تردده 50 هرتز بفيشة ثنائي ومعليهوش QR كود، ومناسب للكهرباء في مصر. والموديل ده ليه ضمان في مصر، والضمان بيكون ملزوق على الكرتونه من بره، والاتنين تقفيلهم صيني وليهم نفس السعر. ولو هتجيبي القلايه من بره مصر تتاكدي ان ترددها 50 على 60 هرتز او 50 هرتز بس، مش 60 هرتز. دول الترددات المناسبة لتردد الكهرباء في مصر. 60 هرتز مش مناسبة لتردد الكهرباء في مصر. وتتأكدي كمان ان الفولت 220 على 240. تعالوا بقى نتكلم عن العيوب. بالنسبة للشبكة، عيبها ان لما تيجي تفضي الاكل منها هتضطري تستخدمي معلقة او ماسك سيليكون، يعني ما ينفعش تقلبي الاكل كده، لان الزيت اللي اتصفى تحت الشبكة هينزل فوق الاكل تاني. صعوبة التنظيف في حالة انك سبتي الدهون تتراكم عليها، بيكون تنظيفها صعب جدا، عشان كده لازم تنظفيها اول باول بعد كل استخدام. وان الدهون لو اتراكمت على القلاية بتتراكم على النافذة الشفافة برضو، وبالتالي بتحجب الرؤية وما تقدريش تتابعي الطعام من خلالها، وبالتالي بيكون تنظيفها اصعب برضو. وفي عيب كمان ان التجويف الداخلي للقلاية استانلس معرض للصدأ، لو انت محافظتيش عليه ممكن يصدي منك. فلازم بعد كل استخدام تمسحي القلاية من جوه، عشان ترسيب البخار من جوه ممكن يؤدي الى الصدأ. وفي عيب كمان ان صوت التنبيه هادي جدا، يعني القلاية لما بتخلص بتدي تنبيه كده ان الوقت خلص. الصوت ده يكاد يكون مش مسموع، يعني لو انت بره المطبخ ومش موجوده مع القلايه، في احتمال كبير ان انت ما تسمعيش الصوت ده. والعيب الاهم بالنسبه لي ان السلك ليه قصير جدا، حوالي 80 سم بس، وتردد القلايه 60 هرتز في السعوديه، يعني الناس اللي بتشتري القلايه فيليبس من السعوديه ما ينفعش تنزليها مصر. بتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عندكم اي سؤال او اقتراح سيبهولي في التعليقات وهرد عليكم فورا. وما تنسوش تدعموني بلايك او كومنت على الفيديو، وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكوا كل جديد. وشكرا لكم جدا.